السلام عليكم. انا سميحه من قناه كوكين ويت سميحه. الى اول مره تزوروا قناتي فكنتمنى منكم الدعم والضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك وكومنتير محفز. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا طريقه صحيحه لتحضير شاي الكرك بطريقته الاصليه. كما كنعرفوا، شاي الكرك معروف بزاف عند الهنود وعند الباكستانيين والنيبال، مهم جنوب اسيا بصفه عامه، ومعروف بعض التوابل اللي قليله في دول الخليج، ولكن اليوم غنديروا بالتوابل الاصليه من من الهند. كما كتشوفوا كنحتاجوا معلقه كبيره ديال قرقله ولا حبه الهيل، وواحد جوج رويصات ديال الباديان ولا اليانسون النجمي، وشويه ديال القرنفل، شويه من الحاجه. مهم تكون الهيل واحد تقريبا معلقه وما تبقى نص معلقه. غادي نسخنوهم حتى يصعدوا شويه، وغادي نضيف الورد هو الاخر، ونحرك واحد جوج حركات خفافين، وغنحيدهم فوق النار، وغادي نطحنهم. من بعد ما طحنتهم غادي نصفيهم باش يتحيدوا منهم كاع دوك الشوائب اللي ما طحنوش. من بعد غادي نزيد عليهم نص معلقه صغيره ديال القرفه مطحونه طبعا، ونص معلقه ديال سكينجبير، وراس معلقه صغيره ديال الابزار، وغادي نخلطهم. وهذه هي الخلطة ديال شاي الكرك، هي اللي غنستعملوها في هذا الاتاي هذا بالشاي الاسود. الا بغيتو تستغناو على الشاي الاسود وديروها في قهوه معصره فبامكانكم ذلك، كتجي هائله بزاف ولذيذه، او يمكن لكم تشربوه مع الحليب. حتى هو صحي بزاف وديال هذا البرد هذا، يعني وصفه ديال هذا الفصل ديال الشتاء، كتجي رائحه ديالها نقول لكم رائحه واعره بزاف. دابا غنحتاجو ان شاء الله الاتاي، غادي نديرو 4 ديال الكيسان ديال الماء.
من بعد غادي ندير 4 المعالق كبار ديال الاتاي الاسود ولا ليبتون، راه متوفر في المحلات التجاريه الكبرى. 4 المعالق كبار. وغادي ندير 1 المعلقه ونص ديال السكر. الا بغيتو حلو وباغيين الحلاوه وعادي زعما ماشي صحي، غادي ديروا 4 المعالق كبار ديال السكر سنيده. وغادي نضيف 2 كيسان كبار ديال الحليب العبار اللي عبرت به الماء، عبرت به الحليب. غادي ناخذ 2 كيسان ديال الحليب. واخر حاجه غادي نضيفها هو معلقه صغيره من دوك التوابل اللي طحنا وصافي، وغادي نخليه حتى يغلي. من بعد ما غلى لينا غادي نصفيوه وغادي نقدموه كشاي صباحي ولا مسائي. كما قلت من قبل، الا بغيتو تبدلوا شاي الاسود بالحليب فبامكانكم ذلك، اولا تعصروا توابل في القهوه كتجي بزاف بنينه. شويه تغيير هكا شويه تغيير، نسرحوا في عوالم اخرى وقارات اخرى. هذا هو شكل شاي الكرك. عن تجربه كيجي بزاف بنين وبزاف هائل ومزيان بزاف لهذا البرد هذا، لحقاش توابله كلها صحيه. بصحه وراحه. السلام عليكم.